عينيك دمعت ليه؟ الدموع دي كانت ليه؟ بنتك نقطة ضعفك؟ انا ما كانش نفسي حد يشوف دموعي، ان انا ما بكيتش كتير في حياتي. واضح. بس دي لحظه صعبه جدا جدا جدا. بنتي اللي اتولدت على ايديا، اللي شايلها على حجري، اللي كنت بنيمها على بطني على صدري كده وتروح في النوم، ما تروحش في النوم الا لما انيمها وانا نايم كده على صدري، اللي خدتها اول يوم في المدرسه وقالت لي يا بابا ما تسيبنيش ادخل معايا المدرسه، واللي كنت بستناها على ما تيجي من المدرسه علشان واللي اكلها بايديا. عايز اقول لك على حاجه، اصعب اختبار في الدنيا كلها ان حته منك تتاخد. انا يوميها قلت لعريسها، مع اني بحبه جدا ولد رائع جدا، قلت لعريسها انا النهارده مش بكرهك، متضايق منك انك بتاخد بنتي. وعايز اقول لك على سر كمان، وانا بسجل معاك الحلقه دي بنتي سما لا زالت في بيتي بعد ما رجعوا من شهر العسل. ايه؟ انا مريض بولادي، بس ارجعي من شهر العسل كانوا مسافرين بره، اقعدي معايا. للدرجة دي متعلق ببنتك او متعلق بنتك ببناتك؟ كبيره سما قلبي بس حياتي. دي سنة الحياة. ما هو انا مراتي قالتها لي وانا بعيط. مجدي الجلاد اسد الصحافة يبقى مشاعره كده ضعيفة كده؟ بس دي نقطه ضعف. خلي بالك انا عايز اقول لك على حاجه، انا بعمل كل ده عشان عارفه. هقول لك على حاجه مهمه، انا لما بيتعرض عليا حاجات كتير برفضها علشان حاجه واحده بس، علشان اسيب لاولادي الاربعه اسم محترم. مش عايز اسيب لهم فلوس، عايز اسيب لهم تعليم كويس وتربيه كويسه واسم محترم لا يخجلوا منه. علشان كده في مره ناس زعلت مني لما سالوني، في مره قالوا لي انت سبت ده ليه؟ وراح قلت لهم عشان انا عايز اعيش واموت محترم عشان ولادي. فكان ممكن جدا اعمل حاجات كتيره جدا، انا جات لي فرص غير طبيعيه رفضت اعملها عشان دول. نقطه ضعفي، مريض. انا مريض بحاجتين هعترف لك، الصحافه وولادي. عارفه انا بقول دايما انه اي اب البنت هو بيحس الاحساس ده، بس بتبقى لحظه خاصه.